بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي وصلنا بقى لآخر حلقة من حلقاتنا مع Differential Amplifier. هنتكلم فيها على آخر جزء في المحاضرة اللي هو الفريكونسي ريسبونس بتاع الديفرنشال امبليفاير. زي ما احنا متعودين الديفرنشال امبليفاير مش بيكتفي بنوع واحد من الاناليسيس، ده عايز نوعين من الاناليسيس. فاحنا لازم نشوف الفريكونسي ريسبونس لما يكون داخل عندي كومن مود انبوت، وشوف الفريكونسي ريسبونس لما يكون داخل معايا ديفرنشال انبوت. هنلاقي في الحقيقه ان الديفرنشال فريكونسي ريسبونس مختلفه عن مختلفه عن الكومن مود فريكونسي ريسبونس. وهنشوف برضو حاجه مهمه قوي، وهي ازاي السي ام ار ار اللي احنا حسبناها في الجزء اللي فات بتتاثر بالفريكونسي. اللي احنا زي ما قلنا بقى ان الار اس اس اللي هي الاوتبوت ريزيستنس بتاعت التيل كارنت سورس تبقى شانتد بكاباسيتنس ات هاي فريكونسي، فازاي ده هياثر على السي ام ار ار بتاعتي. هو ده اللي هنشوفه في الجزء ده من المحاضره. فتعالوا نبدأ الأول إن احنا نتكلم على differential frequency response. زي ما احنا عارفين في الديفرنشال انبوت انا بقول ان انا عندي تو انبوتس داخلين ليهم نفس ليهم نفس الماجنتيود، بس عكس بعض في عكس بعض في الاشاره. نتيجه للسيمتري كنا بنقول النقطه اللي في النص دي اقدر اتعامل معاها اكنها فيرتشوال جراوند. فبالتالي مش هقلق من النقطه اللي هي في بي دي. طب هنا بقى نسال هنا نسال سؤال. دلوقتي احنا كنا متعودين ان احنا بنقول زمان ان every node is associated with a pole. فهل ده معناه ان انا لما اجي ابص على السيركت دي اقول لك ان السيركت دي هيكون فيها 1 2 3 بولز، فمحتاج ان انا احسب 3 بولز؟ في الحقيقة لا، في الحقيقة انا مش محتاج ان انا اعمل كده. طب ليه انا مش محتاج ان انا اعمل كده؟ لان احنا زي ما قلنا رقم واحد النقطة اللي هي في بي دي هتبيهيف as a virtual ground، فبالتالي مش هتأثر عليا. يفضل معايا هاف سيركتس دلوقتي، تو هاف سيركتس. هل اقول ان انا عندي في اوت 1 وفي اوت 2 فهيكون عندي 2 بولز؟ في الحقيقة برضو الإجابة لا، أنا هيكون عندي بول واحد فقط لا غير، اللي هو البول بتاع الهاف سيركت. أكني بالظبط بشوف الفريكونسي ريسبونس بتاع كومن سورس امبليفاير. مفيش أي اختلاف ما بين الفريكونسي ريسبونس اللي هنشوفها في الديفرنشال امبليفاير طبعا وانا بتكلم على الديفرنشال انبوت، وما بين الفريكونسي ريسبونس بتاعت الكومن سورس امبليفاير. هتقول لي طب ازاي؟ مش انا عندي هنا تو كومن سورس امبليفايرز؟ اقول لك بس هل لما اجي اخد الاوتبوت هل انا بضرب في اوت 1 في في اوت 2 فالبول هيتضرب في البول، ولا انا بعمل عمليه طرح؟ في الحقيقه انا بعمل عمليه طرح، انا باخد الاوتبوت بتاعي في اوت 1 ماينس في اوت 2. فبالتالي لما اعمل عمليه الطرح دي انا هيكون عندي البولز اللي هي موجوده في الدينومينيتور. لو جيت تبص اهو على الاكسبريشن بتاعك بقى اللي هو الاي اوف اس، ده الهاف سيركت الاولاني، عندي هنا بول اهو اللي هو اوميجا بي بالشكل ده، وده الهاف سيركت وده الهاف سيركت التاني. طبعا عمليه الطرح مع الاشاره السالب اللي هي اصلا موجوده في الديفرنشال انبوت بتتحول الى عمليه جمع. فانا عندي في الحقيقه الدينومينيتور ده هو الدينومينيتور هو الدينومينيتور ده، فهيفضل في الاخر عندك بول واحد فقط لا غير. طبعا ده مختلف بالكليه عن لو كان عندي عمليه ضرب. كان الدينومينيتور هيتضرب في الدينومينيتور، فبالتالي هيبقى عندك تو بولز. امتى يكون عندك عمليه ضرب؟ لو عندك بقى كاسكيد، لو عندك كومن سورس امبليفاير ورا كومن سورس امبليفاير بالشكل ده، فانت هنا عندك عمليه ضرب، فبالتالي هاخد بول من الكومن سورس الامبليفاير الاولاني وهاخد بول من الكومن سورس الامبليفاير الثاني، هيطلع لك الريزلت هنا هيكون فيها هيكون فيها هنا اوميجا بي 1 وهيكون فيها اوميجا بي 2، هيكون عندك 2 بولز. لكن مش هي دي الكيس اللي موجوده عندي في الديفرنشال امبليفاير. واحد بقى ممكن يسألني سؤال ذكي دلوقتي، يقول لي طب انت افترضت هنا ان الدينومينيتور الاولاني هو بالظبط الدينومينيتور التاني. طب افرض الديفرنشال امبليفاير بتاعي ده فيه مس ماتش، ولو في مس ماتش وجيت احسب الهاف سيركت اللي على الشمال والهاف سيركت اللي على اليمين، مش هلاقي البولز زي بعض بالظبط. هلاقي دي اوميجا بي 1 فور اكزامبل، وهلاقي دي اوميجا بي 2. كده يبقى انا مش هعرف اقول ان المقام هو. انا لازم اوحد المقامات، ولما اجي اوحد المقامات هيطلع معايا براكت في اوميجا بي 1 وبراكت في اوميجا بي 2. يبقى كده عندي 2 بولز، ما عنديش بول واحد، والريزلت دي هتبقى موجوده لو انا عندي مس ماتش. طب هل الكلام ده صح؟ اعمل كده بوز لمدة دقيقة وفكر هل الارجمنت اللي انا قلتها دلوقتي دي صح ولا غلط. في الحقيقة الإجابة إن الكلام ده صح بس غلط. لا، يعني إيه صح بس غلط؟ هو فعلا لما تيجي توحد المقامات ونفترض إن أنا هيبقى عندي البول الأولاني أوميجا بي فور إكزامبل، والبول التاني هيبقى أوميجا بي بلس دلتا اوميجا فور اكزامبل. عندي تو بولز بالشكل ده. هتقولي ما انا عندي تو بولز في السيستم. اقول لك معاك حق، بس في الحقيقه لما تيجي توحد المقامات وتجمع الترمين مع بعض هتلاقي ظهر لك زيرو. في الحقيقه هتلاقي ظهر لك زيرو. الزيرو ده هيبقى موجود فين؟ هيبقى موجود عند اوميجا بي باراليل مع اوميجا بي بلس دلتا اوميجا.
خد بالك ان ايه، ان هما في الاخر قريبين من بعض جدا. فلما تيجي تشوف بقى الكلام ده اهو، لو جيت اشوف بقى الكلام ده في الاس بلين، هتقول ان انا عندي هنا بول عند الاوميجا بي، وعندي بول كمان عند الاوميجا بي بلس دلتا اوميجا. خد بالك الاوميجا ده رقم صغير، وهيطلع معاك في الاخر زيرو كمان اهو، هيطلع معاك زيرو كمان. فبالتالي الحاجات التلاتة دول قريبين جدا من بعض في الحقيقة، فافكتفلي هبقى كأني شايف ايه، هيبقى كأني شايف بول واحد، كأني بقول ان الزيرو والبول دول هيكنسلوا ايه، هيكنسلوا بعض، وهفضل شايف بول واحد فقط لا غير. هو الكلام صح من ناحية الماثيماتيكال، ان انا هيبقى عندي تو بولز، بس من ناحية براكتيكال التو بولز دول هيبقى معاهم زيرو قريب منهم جدا. فبالتالي اوفر اول هشوف الافكت بتاعت سنجل بول فقط لا غير، اللي هي تاني نفس الافكت، نفس فريكونسي ريسبونس بتاعت الايه، بتاعت الهاف سيركت اللي هي الكومن سورس امبليفاير. وطبعا بقى الجبرة بسيطة جدا بقى، تقدر انت تثبت بنفسك الايه، الاكسبريشن اللي انا عملته ده. انا عملت لك برضو الاناليسيس هنا اهو عشان تعمل تشيك على نفسك. هيبقى عندك هنا في فاكتور اوف 2 خد بالك بارلل مع بعض بالشكل ده كده، بس في الاخر ترجع تضرب في ايه، ترجع تضرب في 2 بالشكل ده. عشان كده بنقول ان هو في الاخر هيبقى فيه زيرو قريب من البول، فافكتفلي هيكنسلوا بعض، هيفضل معاك بول واحد فقط لا غير. المهم الكي مسج بقى اللي تخرج بيها من هنا، ان احنا زي ما احنا قلنا بقى، انا باجي اخد في الاخر الفي اوتبوت ديفرنشال اللي هو الفي اوت 1 ماينس الفي اوت 2. فعمليه الطرح اللي احنا كنا بنعملها عند اللو فريكونسي هي بالظبط اللي احنا بنعملها عند الايه، هي اللي بنعملها عند الهاي فريكونسي. فبالتالي افكتفلي بيكون عندي البول بتاع الهاف سيركت فقط لا غير. فالفرق بس ان انا عند اللو فريكونسي ما كانش عندي ترم اللي تحت ده ولا الترم اللي تحت ده، فكنت بقول ان الجيم بتاعي بيطلع ايه نود اللي هو في الكيس بتاعتي دي بيساوي الايه، بيساوي الجي ام في الار دي. انا بس زودت الايه، زودت الفريكونسي ديبندنس نتيجه للبول اللي موجود في الهاف سيركت بالشكل ده. طب تعالوا بقى دلوقتي نبص على الفريكونسي ريسبونس بس بقى في الكومن مود. احنا كده شفنا الديفرنشال، تعالوا نبص على الكومن مود فريكونسي ريسبونس. طب هل هتفرق في حاجه؟ هل الفريكونسي ريسبونس بتاع الكومن مود هتختلف في حاجه عن الفريكونسي ريسبونس بتاع الديفرنشال؟ في الحقيقه هتختلف. طب ليه هتختلف في الحقيقه؟ لان احنا زي ما احنا عارفين بقى، انا ما اقدرش اقول نقطه في بي دي فيرتشوال جراوند، لا ده العكس، ده انا باخد الهاف سيركت بتاعتي بعتبر ان الايه، بقسم ار اس اس على الناحيتين، واعتبر ان الواير ده اكنه عباره عن ايه، اكنه عباره عن اوبن سيركت. هي دي الكي بروبرتي اللي موجوده في الديفرنشال امبليفاير، ان هو بيعامل الديفرنشال انبوت بطريقه غير الطريقه اللي بيعامل بيها الكومن مود انبوت. طب لما اجي اخد بقى الهاف سيركت بتاعتي، تطلع الهاف سيركت شكلها عامل ازاي؟ هيبقى عندي اهو ادي الار دي بالشكل ده، وادي سي ال، سي ال ده اللي هو اللود كاباسيتنس اللي موجود عند الاوتبوت بتاعي، وادي الترانزستور بتاعي بالشكل ده داخل عليه بقى الفي انبوت كومن مود، وعندي هنا مقاومه 2 ار اس اس. طب ال 2 ار اس اس دي لوحدها لا، احنا زي ما اتفقنا بقى، انا عندي في الحقيقه بارازيتيك كاباسيتنس اللي هي اسمها بقى سي بي. جت منين البارازيتيك كاباسيتنس دي؟ جت من السورس كاباسيتنس بتاعت ام 1 وام 2 والدرين كاباسيتنس بتاعت ام 3. لو جيت اكتبها اهو اقدر اقول ان السي بي تقريبا بتساوي سي درين بالك 3 بلس سي جي دي 3 بلس سي سورس بالك 1 بلس سي سورس بالك 2. تظهر ازاي؟ تظهر بالشكل ده اهو، هي دي هتبقى الايه، هي دي هتبقى الكاباسيتنس بتاعتي. خد بالك بقى لما جيت اقسم الريزيستنس، خدت الريزيستنس 2 ار اس اس و2 ار اس اس بارلل مع بعض يدوك ار اس اس، لكن لما اجي اقسم بقى الكاباسيتنس هقسمها ازاي؟ هاخد سي بي على 2، عشان سي بي على 2 بارلل مع سي بي على 2 تديك الايه، تديك السي بي. يبقى في الهاف سيركت هاخد سي بي على 2. هتلاحظ بقى دلوقتي ملاحظة لطيفة قوي، ان الكاباسيتنس اللي هي سي بي على 2 ظهر لك زي بالظبط البايباس كاباسيتور اللي كان بيظهر في الايه، كان بيظهر في الديسكريت كومن سورس امبليفاير. لو فاكرين لما خدنا الكومن سورس امبليفاير كنا خدنا الايفكت بتاعت البايباس كاباسيتور، وقلنا ان هو بيأكت از ايه، قلنا ان هو في الحقيقة بيأكت از هاي باس فلتر. وقتها قلت لكم ان احنا في الاي سيز ما بنستعملش بايباس كاباسيتورز، لكن احيانا بيظهر لي بايباس كاباسيتور ده كبارازيتيك افكت. وهي دي في الحقيقه الكيس اللي معانا ايه، هي دي في الحقيقه الكيس اللي معانا دلوقتي، ان انا عندي السي بي ده ظاهر لي بيعمل شانتنج للديجنريشن زي بالظبط ما كان بيحصل ايام البايباس كاباسيتور. طب احنا ايام ما كنا بنحط بايباس كاباستور في كومن سورس كنا بنحطه ليه؟ كنا بنحطه عشان نزود الجين. احنا قلنا الديجنريشن بيقلل الجين، فاحنا كنا بنحط البايباس كاباستور بايدينا ايام زمان في الكومن سورس امبليفاير عشان نزود الجين. طب هنا البايباس كاباستور هيعمل لك ايه؟ ما هو هيعمل لك نفس الايفكت، هيزود لك الجين. بس دلوقتي هل دي حاجه انا عايزها ولا دي حاجه انا مش عايزها؟
طبعا الاجابه دي حاجه انا مش عايزها، لان ده كومن مود جين، واحنا عايزين اصلا نمينيمايز الايه، انا عايز امينيمايز الكومن مود جين، انا مش عايز كومن مود جين. فبالتالي السي بي هنا بيزود الجين، ودي هتبقى انديزايربل ايه، هتبقى انديزايربل افكت. فايديالي انا عايز السي بي ده ما يكونش ايه، ما يكونش موجود. وجود السي بي ده بيمثل لي ايه، بيمثل لي مشكله. طب تعالوا نفكر كده بقى from designers perspective، هو ايه اللي يخلي السي بي ده كبير وايه اللي يخليه صغير؟ زي ما قلنا السي بي ده هو جاي اصلا من الكاباسيتنسز، السورس والدرين كاباسيتنسز بتاعت ام 1 وام 2 وام 3، واحنا عارفين ان الكاباسيتنسز دايما proportional للويدز بتاع الترانزستور. فبالتالي لو انا عايز اقلل في الكاباسيتنس يبقى انا عايز اقلل في الويدز بتاع الترانزستور. زي دي الحاجه اللي هتقلل لك في الكاباسيتنس، ان انت تستعمل ويدز ايه، ان انت تستعمل ويدز صغير. ده هيحسن لك في الايه، ده هيحسن لك في الكومن مود ريجكشن ريشيو، وهيقلل لك في الكومن مود جين بتاعك. طب هل الكلام ده بيجي ببلاش؟ هل ان انا استعمل الترانزستورز دي ترانزستورز صغيره ده مش هيأثر نيجاتيفلي على بقيه الايه، على بقيه الاسبيكتس بتاعه الديزاين؟ طبعا الاجابه لا هيأثر. انا في الحقيقه بقى ده انا بحتاج ان انا اعمل ترانزستورز بالذات ام 1 وام 2 دول ان انا اعملهم وايد ترانزستورز. طب ليه بحتاج ان انا اعملهم وايد ترانزستورز؟ تعالوا كده نفكر مع بعض. دلوقتي احنا عندنا العلاقه الايه، عندنا العلاقه الشهيره بتاعتنا اهو، ان الاي درين بيساوي ميو سي اوكس على 2 دبليو اوفر ال في الفي اوفر درايف ايه، في الفي اوفر درايف تربيع. وليكن ان انا عندي جيفن كارنت متحدد بالباور كونسامشن بتاع الدايره والجي بي دبليو بتاعي، وعندي جيفن تشانل لينس، والتشانل لينس متحدد بالجين بتاع الدايره، اللي احنا زي ما احنا عارفين ان التشانل لينس هو اللي بيحدد الايرلي فولتج، والايرلي فولتج بيحدد الار نود، والار نود بتحدد لي الجين. طب دلوقتي انا بقول ان انا عايز استعمل ويدز صغير عشان اقلل السي بي. لو استعملت ويدز صغير يبقى ده بيترجم ان انا هستعمل في اوفر درايف كبيره، والعكس لو استعملت ويدز كبير يبقى ده هيترجم لفي اوفر درايف صغيره. طيب خلاص هستعمل ويدز صغير، ايه المشكله؟ المشكله ان لما يكون عندي ويدز صغير هيبقى فيه في اوفر درايف كبيره. ايه المشكله في اوفر درايف كبيره؟ ان ده هياكل من الهيدروم بتاعي. ما احنا عارفين دلوقتي ان انا لازم محتاج ده يبقى عليه على الاقل في اوفر درايف، ومحتاج ده على الاقل يبقى عليه في اوفر درايف. يبقى انا لما بكبر الفي اوفر درايف بتاعي في الحقيقه يبقى انا باكل من الهيدروم. يبقى كده هيبقى عندي تريد اوف ما بين الهيدروم وما بين السي ام ار ار. لو انا عملت ام 1 تو ام 3 وايد عشان اقلل الفي اوفر درايف، ده هيترجم في الحقيقه ان انا هيبقى عندي مور هيدروم، بس هيبقى عندي سي بي كبيره، فهيعمل ديجراديشن للسي ام ار ار. طب هل الهيدروم بقى هو السبب الوحيد اللي بيخليني عايز استعمل في اوفر درايف صغيره؟ لا، الهيدروم مش هو السبب الوحيد. احنا عارفين ان الترانس كوندكتنس بتاعتنا بتساوي ايه؟ بتساوي 2 اي دي على في اوفر درايف، ده اللي هو السمبليفايد سكوير لو موديل اللي احنا بنستعمله. طيب فور ا جيفن بايس كارنت، لو انا عندي بايس كارنت معين نتيجه للايه، نتيجه للباور كونسامشن سبيك اللي محطوطه على الدايره بتاعتي، لو انا عايز اماكسمايز الجي ام، عايز اكبر الجي ام، محتاج اعمل ايه؟ محتاج استعمل في اوفر درايف صغير. يبقى كل ما بصغر الفي اوفر درايف فولتج في الحقيقه فور جيفن بايس كارنت، ده بيديك ترانس كوندكتنس ايه، ده بيديك ترانس كوندكتنس اكبر. ففي الحاله دي هيبقى عندي بقى تريد اوف ما بين ان انا اماكسمايز الجي ام وماكسمايز الهيدروم، وما بين ان انا احسن في الايه، ان انا احسن في السي ام ار ار عند الهاي فريكوينسي. طب تعالوا كده بقى نريفيزت المعادلات اللي احنا كنا حسبناها قبل كده، اللي هي بتاعه الكومن مود تو ديفرنشال جين نتيجه للايه، نتيجه للمسماتش. تعالوا ناخد الاكزامبل كده اللي احنا كنا فرضناه قبل كده. لو انا عندي مسماتش في الانبوت بير، كنا طلعنا مع بعض ان الكومن مود تو ديفرنشال جين هيبقى جيفن بالايكويشن دي زي ما قلت قبل كده بقى. لو دلتا جي ام بزيرو يطلع لك الجين ده بزيرو، لو ار اس اس بانفينيتي يطلع لك ان الجين ده برضو بايه، يطلع لك ان الجين ده بزيرو. طب ايه اللي هيتغير بقى لو انا عايز احسب الجين ده عند الهاي فريكوينسي؟ في الحقيقه ممكن تعمل الموضوع ده ببساطه، ان انا اقول لك اللي هيحصل ببساطه ان ار دي مش هتبقى لوحدها، ار دي هتبقى شنطد بالكاباسيتنس دي اللي هي اسمها 1 اوفر اس سي ال. فيطلع لك في الحقيقه بدل ما عندك ار دي هيطلع لك زد دي، زد دي اللي هي عباره عن الريزيستنس شنطد مع الكاباسيتنس. وار اس اس برضو مش هتبقى لوحدها، لا ار اس اس هتبقى برضو شنطد بمين؟ هتبقى شنطد بالكاباسيتنس اللي اسمها سي بي. فبدل برضو ما عندك هنا ار اس اس، لا هيبقى عندك زد اس اس، حيث زد اس اس دي هتبقى هي عباره عن الايه، ريزيستنس بارallel مع 1 اوفر اس سي بي. هتقولي طب ما خلاص كده بقى، يبقى كده الهاي فريكونسي هتأثر على النيومريتور والدينومينيتور زي بعض، يبقى انا كده خايف من ايه؟ لا اقول لك في الحقيقه لا، خد بالك من حاجه مهمه،
ايه الحاجة المهمة دي؟ ان الار دي او الزد دي موجودة بالنسبة للجين ده اللي هو الوحش، وموجودة بالنسبة للديفرنشال جين. فالديفرنشال جين برضو هيتأثر بنفس الفاكتور، لكن الفاكتور ده اللي هو بتاع ار اس اس ده هيأثر فقط على الكومن مود تو ديفرنشال جين. فلما الترم ده يقل عند الهاي فريكونسي ده هيؤدي الى ان ايه؟ ده هيؤدي الى ان الكومن مود تو ديفرنشال جين كومبيرد للديفرنشال جين هيبقى اكبر. الله، طب ايه المترك اللي احنا كنا بنحسب بيه بقى الريشيو دي؟ المترك اللي كنا بنحسب بيه الريشيو دي هي السي ام ار ار، الكومن مود ريجكشن ريشيو. يبقى تعالوا نوضح الموضوع اكتر بقى، بس بالمعادله بتاعه الايه؟ بس بالمعادله بتاعه السي ام ار ار. احنا كنا حسبنا قبل كده اللو فريكوانسي سي ام ار ار، ان احنا خدنا الديفرنشال جين طبعا ده اللي هو بيساوي الجي ام ار دي، وقسمناه على الايه كومن مود تو ديفرنشال جين، ويطلع لنا الاكسبريشن ده عند الايه؟ عند اللو فريكوانسي. طب عند الهاي فريكوانسي بقى ايه اللي هيتغير؟ اللي هيتغير معايا ار اس اس دي، هشيلها واحط مكانها زد اس اس اللي هي عباره عن ار اس اس شنطد مع مين؟ شنطد مع الكاباستور بتاعي. طب دلوقتي ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان عند الهاي فريكوانسي الترم ده هيعمل ايه؟ الترم ده هيزيد ولا هيقل؟ الترم ده هيقل عند الهاي فريكوانسي، فبالتالي هيعمل لي ديجراديشن في السي ام ار ار عند الهاي فريكوانسي. طب عشان نفهم بقى الموضوع احسن تعالوا نبلوت الايه؟ نرسم البودي بلوت بتاع السي ام ار ار. زي ما اتفقنا ادي الاكسبريشن اهو. الفرق ان ار اس اس هتبقى شنطد بمين؟ هتبقى شنطد ب 1 اوفر اس سي بي. طيب هفك بقى الايه؟ هفك البارallel كومبينيشن ده واجمع الايه؟ واجمع الترمات مع بعض. هيطلع في الاخر ان انت عندك ايه؟ ان انت عندك زيرو وعندك بول، عندك زيرو وعندك بول. طيب الزيرو بكام والبول بكام؟ ادي البول بتاعك اهو بيساوي 1 اوفر ار اس اس سي بي اهو، ده البول بتاعك. طيب الزيرو بيساوي كام؟ ادي الزيرو اهو بيساوي 2 جي ام على ايه؟ 2 جي ام على السي بي. طيب مين الكبير، البول ولا الزيرو؟ طبعا هتقول لي انا هعرف منين؟ اقول لك لا انت لازم تعرف. ازاي لازم اعرف؟ اهو دي كده بتساوي ايه؟ دايما احنا قلنا البول والزيرو هو بيساوي 1 اوفر ار ايه؟ 1 اوفر ار سي. ففي الحاله بتاعه الايه؟ بتاعه البول انا عندي هنا ار اس اس اللي هي مقاومه كبيره. في الحاله بتاعه الزيرو هتلاقي ان الار بتاعتك بتساوي ايه؟ بتساوي 1 اوفر 2 جي ام. في الحقيقه كان يقول 1 اوفر 2 جي ام سي بي بالشكل ده اهو. دي كده اكنها هي الار. طبعا 1 اوفر جي ام هي لو ريزيستنس، فالزيرو ده هيكون موجود عند هاير ايه؟ هيكون موجود عند هاير فريكونسي. يبقى بالتالي وانا برسم السي ام ار ار انا جاي اهو فلات من اللو فريكونسي، هقابل بول فهنزل بماينس 20 دي بي بير ديكيت بالشكل ده، هقابل زيرو هيعدلني تاني ويخليني ايه؟ ويخليني فلات بالشكل ده. طب عايزين نعرف بقى القيمة دي بتساوي كام اللي هي عند اللو فريكونسي، والقيمة دي بتساوي كام اللي هي عند الايه؟ اللي هي عند الهاي فريكونسي. بسيطة خالص، لو عايز تجيب القيمة اللي هي عند اللو فريكونسي هتحط الاس بتاعتك بكام؟ هتحط الاس بزيرو. لما احط الاس بزيرو في الحقيقة ده هيرجعك في الحقيقة للمعادلة القديمة اللي احنا كنا عملنا لها ديريفيشن مع بعض، اللي احنا قلنا بقى ان في تو فاكتورز بيحسنوا في السي ام ار ار. مين التو فاكتورز دول اللي بيحسنوا في السي ام ار ار؟ اول فاكتور ان يكون الريشيو دي اللي هي جي ام على دلتا جي ام، يكون الريشيو دي as large as possible، يعني بمعنى اخر يكون الدلتا دي as small as possible. الفاكتور التاني اللي بيحسن فيه السي ام ار ار ان انا يكون عندي ار اس اس كبيره. فالتو فاكتورز دول مع بعض بيدوك ايه؟ بيدوك هاي سي ام ار ار ات لو فريكوانسي. طب عند الهاي فريكوانسي بقى اعرف ازاي ايه اللي بيحصل عند الهاي فريكوانسي؟ اقول لك بسيطه خالص. عند الهاي فريكوانسي بقى بيحصل العكس، انت بيكون عندك الترم اللي فيه اس كبير قوي. لما الترم اللي فيه اس يكون كبير قوي يبقى انا اقدر اعمل ايه؟ يبقى انا في الحقيقه اقدر اهمل الواحد ده اهو. لما اهمل الواحد ده بالشكل ده اهو الاقي الاس بتطير مع الاس، وهلاقي السي بي بتطير مع السي بي، وهلاقي ال2 جي ام دي بتطير مع ال2 جي ام، ولا ار اس اس بتطير مع الار اس اس، ومش هيفضل عندك حاجه خالص غير الجي ام على دلتا جي ام. يعني بمعنى اخر بقى الفاكتور الوحيد اللي هيتحكم في السي ام ار ار عند الهاي فريكونسي هي الريشيو دي. الله، ليه؟ لان الار اس اس خلاص راحت، الار اس اس بقت شنطت خلاص بالايه؟ بقت شنطت بالكاباسيتنس، فمش فاضل لك حاجه غير ان انت تحاول تمينيمايز الدلتا جي ام as much as possible. طب لما احنا بقى كنا بنقول ان انا احسن في السي ام ار ار ان انا احاول اصغر في السي بي، الكلام ده موجود فين على الرسمه؟ اقول لك موجود على الرسمه. موجود على الرسمه ازاي؟ ما هو انا لما اصغر السي بي يبقى انا كده ببوش البول والزيرو دول تو ا هاير فريكونسي.
فبدل ما الكاركترستكس بالشكل ده لا هتبقى كاركترستكس بوشد بالشكل ده لو انا كان عندي سي بي صغير اهو. دي كده لو انا عندي سي بي صغير البول هيكبر والزيرو بتاعي ايه، والزيرو بتاعي هيكبر. يبقى ات جيفن فريكوانسي هنا اهو لو انا عندي فريكوانسي دي هشوف سي ام ار ار اعلى بكتير من الكيس ان لو كان الايه، ان لو كان السي بي بتاعي كاباستور كبير. طب واحد ممكن يسألني سؤال بقى، بيقول لي طب انا ليه قلقان ان السي ام ار ار تكون صغيره عند الهاي فريكوانسي، ايه المشكله يعني؟ يقول لك لا دي في مشكله. المشكله هي ايه؟ المشكله في الحقيقه ان النويز اللي بتحصل عندك اللي انت خايف منها في الحقيقه ان هي تتحول الى ديفرنشال اوتبوت بتكون موجوده في احيان كتيره عند الهاي فريكوانسي. فلو انت عندك هاي فريكوانسي نويز هتشوف سي ام ار ار صغيره وبالتالي هتتحول الى ديفرنشال ايه، هتتحول الى ديفرنشال اوتبوت. من امثله النويز دي في الحقيقه هي باور سبلاي نويز. لو انت عندك نويز على السبلاي بتاعك، خد بالك من المثال ده عشان يوضح لنا بقى الموضوع. انا عندي هنا تو ستيجز، في الستيج الاولانيه دي كده اهو انا عندي نويز على السبلاي. النويز دي هتظهر لك هنا على الاوتبوتس از ا كومن مود سيجنال، في الحقيقه ظهر لك هنا از ا كومن مود سيجنال. داخله على السكند ستيج اهو، السكند ستيج ده another differential ايه، another differential amplifier. لو الديفرنشال امبليفاير ده كان ايديال كان هيقول لي خلاص انا داخل عندي كومن مود سيجنال ولا هحس بيها، مفيش اي مشكله. لكن المشكله زي ما قلنا بقى النتيجه للمس ماتش اللي هيحصل ان الكومن مود انبوت ده هيتحول هنا الى ديفرنشال اوتبوت. ده كده بقى ايه، ده كده بقى ديفرنشال اوتبوت. واللي بيسوق الموضوع اكتر زي ما اتفقنا هو مين؟ هو الكاباستور اللي اسمه ايه، هو الكاباستور اللي اسمه سي بي ده، ان هو بيشنط الار اس اس اللي هي المفروض تقوم بوظيفه الريجكشن بتاع الكومن مود، بيشنطها عند الهاي فريكونسي. فبيكون الهاي فريكونسي سبلاي نويز في الحقيقه او اي ان جنرال بقى اي هاي فريكونسي نويز بتكون سيريس ايشو في الايه، في ديفرنشال امبليفايرز. فبالتالي بقى زي ما قلت هيبقى عندي تريد اوف ما بين ان انا عايز امينيمايز السي بي، ومينيمايز السي بي عن طريق ان انا اصغر السايزنج زي ما اتفقنا، اصغر الويدز بتاع الترانزستورز، وما بين بقى من ناحيه تانية الهيدروم والجي ام. الهيدروم والجي ام عايزين ذا كومبليتلي اوبوزيت ايه، ذا كومبليتلي اوبوزيت ريكوايرمنت. الهيدروم والجي ام محتاجين يكون عندي في اوفر درايف صغيره، في اوفر درايف صغيره يعني هحتاج ويدز ايه، هحتاج ويدز كبير عشان اسيرف الكرنت اللي انا ايه، اسيرف الكرنت اللي انا محتاجه. والتريد اوف ده بيبقى اعنف بقى واخطر عند اللو سبلاي فولتج، لان عند اللو سبلاي فولتج بيكون اوريدي الهيدروم بتاعك صغير جدا، فبتكون محتاج تبايس الترانزستورز عند في اوفر درايف صغيره عشان تسيب شويه مساحه للسيجنال ان هي تتحرك. وبكده نكون وصلنا اخيرا لنهايه محاضره الديفرنشال امبليفاير. بشكركم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.